السلام عليكم. تدريب قفز، فراشات ونوارس. هسه شو اريد منكم؟ شو تدربتوا؟ شوفون المتابعين شنو تدريبكم من الصفر. هنا عندنا هاي نقول بالعامية الفلينه او الشاخص، هنا من الصفر تبار هذا نفر واحد، يعني المبتدئ ما يصير واحد ينام خاف يوقع عليه او يجفص بمصارينا نقول يوقع يتاذى، فنخلي له هيك شاخص. تمام. هسه نشوف قفز النوارس، يطلع اعلى واحد هذا العلو. يلا كادي، عاشت ايدك. هذا العلو. لا مو كلها علو، شوفونا شلون تقفزون. مثلا هسه هذا العلو 3 نفرات 4، تيد علو، روح يلا يلا كرار. جيد، قفز بك. يلا لوبي، عاشت ايدك. ارجع بمكانك يا بطل، ارجع بمكانك عباس. بالنسبة خلينا نقول هسه هنا البطل مبتدئ، تعال اقفز النهاية يا شاطر. هيك عمر، هذا اول ما تتعلم هيك. ارجع يا بطل، شكرا حبيبي، ارجع ارجع بمكانك شاطر. دعبول، اقفز لنا هذا العلو، نقول 3 اشخاص هذا. جيد دعبول، ارجع يا بطل. ذيب، يلا ذيب. هنا بطل، زين زين بطل، بس طخيت بيها راد لك بعد. ارجع عيدها، ارجع عيدها يا بطل. اعتبر هذا شاخص مثلا خلينا نقول حديد، اذا الطخ راح توقع، فما يصير الطخ. ارفع نفسك. عافية بالشاطر، يلا ارجع. شكرا لكم. يا مو كلها طبعا، مو الكل، يعني احنا بس ناخذ نموذج، هو كلها ابطال وكلها متدربه شباب. هسه الفراشات، طلعنا اي فراشه تقفز هاي، يصير تحفيز للبنات وللشباب. حلو، فستقه، زين، عيديها، كرري، ما يصير تطخن بيها. تدريب، هو تدريب، احنا بداية موضوعنا نقول تدريب. ايه، واحد يغلط يوقع ماكو مشكلة، هو تدريب، بس من بالاستعراض واحد يوقع ويطخ لا غلط. جيد، عاشت ايدك. يلا داي، قفزه حلوة ريت. ها داي، حلو داي، جيد، عاشت ايدك، كل الزين. يلا مارتينا، يلا. عيدي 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 عيدي. سرعة ماكو داعي مارتينا، سرعة ماكو داعي، وعلى كيفك. 2 رجليك صعدن، 2 نزلن. يلا، اي عافية. هسه تمام، عاشت ايدك. يلا كاندي. حلوة كاندي، زين. يلا ميهي. حلو ميهي، عاشت ايديكم شباب بنات، كلكم ابطال، وراح نستمر بالتدريب. احنا شو نريد هسه؟ الغاية من هاي تحفيز الشباب والبنات، انه اكو قفيز، مو بس الشباب، لا البنات عادي. بالنسبة للفراشات تقدر تتعلم قفيز وحركات. اما الرمبه، هسه الرمبه احنا هواي مستعرضين بيها، هذا يبدا من الصفر القفز، تقدر هيك يتمرن. شكرا لكم نوارس، شكرا يا فراشات، استمروا.